للوطن دائما يعني. والقصيده النبطيه بدأوا شعرانا يكتبوها بالغربيه يعني، ما تختصر يعني على عشائر الباديه. فنسمع من الاخ صالح. تبشر اللهم صل. قصيده نبطيه. الله الله. العنوان القصيده، لكل قصيده عنوان، لكل شيء. عنوانها حبيبه قلبي. الله الله. فاقول حبيت وحده وحبها جنني. يا الله خلقك. حبيت وحده وحبها جنني. نعم. لو لطلبت روحي ترانا فديها، احبها واقدرها واقدس اسمها، لان ماكو سن بالعالم يضاهيها. مو بيد احبها يا خلق، مو بيدي والقلب يا عالم تولع بيها. مو بيد احبها يا خلق، مو بيدي والقلب يا عالم تولع بيها. يلحج باسمها بكل نهار وليلي، وعافيه يا قلبي شلون مو ناسيها. بيد تحضني وبالاخرى توجني، وتريدني هاليوم ما داريها. شلون ما داري حبيبه قلبي وسنين جاعد يا خلق وتنيها. وتنيها. شلون ما داري حبيبه قلبي وسنين جاعد يا خلق وتنيها. حبيتها بيوم وعيت وصارت بالنسبه لي ريمه وانا ساريها. ولو يصل الميصال للبيع وشرى لبيع بيتي والهدم واشريها. كفو. لو يصل الميصال للبيع وشرى لبيع بيتي والهدم واشريها. ما شفتنا في حسنها بكل الدول. اي والله. الله اش حلوه ربك مسويها. يا الله. ولو مر اسمها في جليس اقبالي حيل انتبه، خاف ان حدا يحاكيها. الله. لو مر اسمها في جليس اقبالي حيل انتبه، خاف ان حدا يحاكيها. ان تنذكر بالزين ما نستغرب، لا مو عجيب الزين منها وبيها. وان تنذكر بالشين ازعل اني، وعاليها ينجل ببطن واطيها. ولو يوم قالوا لي خطر داهمها ادعي اله العرش تا يحميها. ولو يوم قالوا لي خطر داهمها ادعي اله العرش تا يحميها. هسه الناس تقول من هي هذه اللي خبص للشاعر بطاريها. ايه. هسه الناس تقول من هي هذه اللي خبص لصالح بطاريها. اللي يفدي روحه من اجلها وماله. أه. ويعيش عمره بضيم تا يرضيها. تدرون من هي اللي اسولف عنها؟ ايه. والقلب مني يريد تلاقيها. أيه. يا ناس دي بغداد ام العالم، الله الله. حاضرها وارجع الماضيها. الله الله. الله يا ناس دي بغداد ام العالم، اقرا حاضرها وارجع الماضيها. تلقاها في كل العصور على الدول، هي الاميره والدول تتليها. والها اسامي عده مو بس اسم، بيهن اذكرك لو كنت ساليها. بغداد عاصمة الرشيد أم الدول، رمز العرب نبع المجد سميها. دار السلام أم الحضارة بالكرم، يا ناس بد ما واحد يساويها. هذا الحبيب اللي أسولف عنها أبو معمر، هذا الحبيب اللي أسولف عنها. ونعم. وش تريد من عندي ترى نمطيها. لو لطلبت روحي أقدم روحي، هذا الحقيقة اللي ما قدرت أخفيها. ما تقصر. لو لطلبت روحي أقدم روحي، هذا الحقيقة اللي ما قدرت أخفيها. ومن غير بغداد الحبيبة ما أحب، وقاصيها خلوا يسولف دانيها. ومن الله أدعو يا خلق وياي يحفظها من كل حاقد غازيها. الله. من الله أدعو يا خلق وياي يحفظها من كل حاقد غازيها. آمين آمين آمين. وصح الله إنسانك. صح الله بدمك. صح الله. والله شوف أخوي صالح. ولا أنت عمي. ما قصرت، تسهل بغداد. الله يبارك بأمرك. أحمد عزيز الجبوري قال. نعم. سهله يا بغداد، تعود اللي تعود الليالي تعود. خانوشه الاوغاد لابد يجيهم يوم ان شاء الله. ان شاء الله جايهم. ان شاء الله بالعز والله. ان شاء الله جايهم قريبا. ان شاء الله.